بسم الله الرحمن الرحيم. فليقولوا عن حجابي لا وربي لن أبالي، فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي إن للدين اكتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنام. فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي إن للدين انتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنام. حاولوا أن يخدعوني، صحت فيهم أن دعوني، سوف أبقى في حصوني، لست أرضى بالمجون. لن ينالوا